السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الأعزاء، اليوم الاثنين 9 فبراير 2026. كما كتشاهدوا معايا اليوم هذا واد سبو، واد سبو عامر بالماء تبارك الله ما شاء الله، والحمد لله على كل حال. كيفما كانت الأحوال نحمد الله سبحانه وتعالى، الحمد لله والشكر لله. إخواني أخواتي الأعزاء، الواد عامر بالماء تبارك الله ما شاء الله. فكما كتشاهدوا هاد المقاعد تاع الجلوس اللي هما قدامي الان، كيبقى الماء كيغطيهم، ما كيبقاوش يبانوا كاع، وكيرجع الماء للمكان ديالو. فالحمد لله. وكما كتلاحظوا معايا الماء، السرعة تاع الماء، هاد السرعة الماء تاع الماء اللي متجهة للمحيط الاطلسي. هاد المياه غدا المحيط الاطلسي باش يتم، باش يكب الماء تما، باش يتكب هاد الماء تما. كاين هاد الشيء كامل اللي غادي للمحيط الاطلسي. فالحمد لله على كل حال.